अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व खातमिन नबिय्यीन इमामिल मुत्तक़ीन सय्यिदिल अव्वलीन वल आखिरीन मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन व अला मन तबिअहुम bi ihsanin व दआ बिदाअवतिहिम इला यौमिद्दीन व बाद। मुदीर हादिही अल-जामिआ अल-कबीरा अल-मुअत्तर फज़ीलतुश शेख इक़बाल मोहम्मद बिन तनकारवी रहमतुल्लाह तआला व शेख हादिद्दान शेख हदीस फज़ीलतुश शेख मुफ्ती मोहम्मद अल-कासिमी हफ़िज़हुल्लाह व रआह वल उस्ताद अल-फाज़िल शेख अल-मुफ्ती सोहराब अल-कासिमी हफ़िज़हुल्लाह व रआह अल-मुशरिफ अला हादिही लजना अल-खिताबिया व अल-इब्नाद अल-अरबी व असातिज़त हादिही अल-दार अल-करीमा अल-मयमूना अल-मुबज्जलीन अल-मुअक्करीन अल-मुफ़ख़ख़मीन व इख़वती अत-तलबा अल-अइज़्ज़ा अल-हबीबीन लक़द तशर्रफ़्तु बिल-मुशारका वल-हुज़ूर फ़ी हाज़ल बरनामिज अल-अरबी अल-ख़ताबी व फ़ी हाज़िही अल-मुसाबक़ा अल-ख़ताबिया अस-सलबिया ज़ातिल जवाइज़ बैन अज़्ज़ुमला'i व रफ़क़ा'i वद-दारिसीन फ़ी हाज़िही अल-जामिआ। फ़क़द सुरिरतु जिद्दन हीनमा इस्तफ़दतु मिम्मा क़द्दमतु मिन कलिमातिन ग़ालियतिन व ख़ुतबातिन तवीलतिन बिआक़िफ़तिन जय्याशतिन व क़रीअतिन मख़फ़ादतिन फ़य्यामा। वक़द अलक़ा अहद अशर तालिबन अल-ख़ुतब बिहादिही अल-मुनासबति अस्सारा व फ़ी हादिही अल-मुसाबक़ा अस-सलबिया कअन्नहुम नुजूमुन मुतलालियतुन व कवाकिब दुर्रिया व कअन्न हादिही अल-कवाकिब वन-नुजूम नज़लत मिन समाई ख़ताबती इला हादिही अल-कौकबति अल-अर्दिया फला अस्ततीअ अन उअब्बिरा अम्मा अजीदु फ़ी दाख़िल नफ़्सी मिन अल-फ़रह वस्सुरूर वल-ग़िबतति वल-फ़ुरूर मिम्मा समिअतु मिन कलिमातिन रशीक़तिन व कलिमातिन तय्यबतिन अदिला अला मौज़ूआतिन मुतअद्दिदतिन मुतनव्वअ
وقد قيل تعرف مواهب الرجل بحسن اختياره. وهذه الموضوعات التي اختيرت لتسليط الضوء عليها في هذه المسابقة كان كل موضوع مهما في مكانه وفي ذاته وفي نفسه. وهذه اللجنة الخطابية وهذه اللغة العربية المعسولة الحبيبة إلى كل مسلم وإلى كل دارس ومدرس لا حاجة إلى بيان أهميتها وتسليط الضوء على خطورتها. إنكم تسمعون وتقرؤون وتستفيدون في الدروس من الأساتذة حول أهمية هذه اللغة العظيمة العالمية. وإنكم تقرؤون وتدرسون الكتب المنهجية والمقررات الدراسية في اللغة العربية، ولا حاجة إلى إيضاح أهميتها وبيان خطورتها. وهي لغة القرآن ولغة الرسول ولغة الصحابة الكرام ولغة المسلمين ولغة الدين ولغة أهل الجنة، وهذه كلها تعلمونها، فلا حاجة إلى التشريع وإلى الإقناع. وما أريد أن أقوله بهذه المناسبة وفي هذا الجمع الراشد من الطلبة وفي هذه الدار الحبيبة المباركة أمام حضرة هؤلاء الأساتذة الكبار هو أن الله سبحانه وتعالى قد قال بيانا لأهمية اللباس وقال يا بني آدم قد أنزلنا إليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا. ثم ماذا قال؟ بين فائدتين عظيمتين لللباس، وقد بين أن هذا اللباس نزله الله سبحانه وتعالى، لذلك قال أنزلنا إليكم لباسا. الفائدة الأولى هو التستر يواري سواتكم، فاللباس يستر ما يشق المرء كشفه، ولا يحب أن يكشف ذلك الموضع من الجسم أمام أعين الناس. فهذه أول فائدة لللباس، وهذا أول فرق بين الإنسان والأنعام والبهائم. فالبهائم لا تهتم باللباس ولا تراعي ذلك، وإنها تطوف وتتجول في الطرقات والشوارع بدون اللباس.
إنكم لا ترون حيوانا يلبس لباسا ويستر جسمه، فهذه هي من خصيصة الإنسان ومن ميزة الإنسان أنه يستر جسمه باللباس ويتجمل باللباس. الفائدة الثانية الجمال في اللباس، والإنسان إذا يلبس لباسا وثوبا كثيفا وثوبا نظيفا فإنه يتجمل، يظهر منه الجمال. فالإنسان يواري الثوب ما يسوء كشفه أمام أعين الناس. فاللباس من فائدته المواراة ما لا يطيق الإنسان أن يكشف من جسمه. والفائدة الثانية العظيمة هو الجمال والرونق والحسن والبهاء. فالإنسان إذا يلبس ثيابا نظيفا طاهرا فإنه يتعلق به ويتجمل. ولكن أصل الجمال وأساس الحسن أن يتخذ الإنسان ويلبس لباس التقوى والخير. إذا لم يتقي الإنسان الله سبحانه وتعالى فإنه يتجمل باللباس فقط، وليس فيه جمال وليس فيه كمال وليس فيه حسن. وأصل الجمال ورأس الجمال ورأس التقوى أن يتخذ الإنسان لباس التقوى. لذلك قال سبحانه وتعالى ولباس التقوى ذلك خير. وكان هناك شاعر اسمه سمول بن عادية، شاعر مشهور وله قصائد وأبيات رائعة مهمة للمولدين. إنه خطب فتاة من أسرة الملك، إنه أرسل خطبته إلى فتاة وطلب منها التزوج، ولكنها رفضت تلك الخطبة وأنكرت من التزوج وعيرته: أنت من قبيلة قليلة العدد. ماذا قالت؟ قالت تلك الفتاة وردت طلبه نحو التزوج والزواج قائلة: أنت من قبيلة فيها عدد قليل من الناس، ليست في تلك القبيلة الكثرة الكاسرة من الناس والأفراد. لذلك رفض الطلب، فجاشت نفسه وفاضت طريقته، وكان شاعرا فقال أبياتا رائعة. ماذا قال؟ قال: إذا المرء لم يدنس من النوم
إذا المرء لم يجلس من النوم ينظر فكل رجال يرتديه جميل، وإن هو لم يحمل على النفس ضيمها فليس إلى الثناء سبيل. ثم قال: تعيرنا أننا قليلنا ديننا. فقلت لها: إن الكرام قليل. فأول شعري لهذه القصيدة: إذا المرء لم يتنسل جميل فكل رداء يرتديه جميل. إذا لم يتدنس علم الإنسان والمرء من النوم ومن شر ينام عليه وكل لباس يتخذه ويلبسه يكون سببا لحسنه وجماله. إنه يرى جميلا وحزينا، وإذا لم يكن كذلك فاللباس لا يجمله ولا يفيده. وإلى ذلك أشار سبحانه وتعالى: ولباس التقوى ذلك خير. فأقول لكم أيها الإخوان والزملاء: أنتم طلاب العلم، وأنتم جئتم إلى هذه الدار لطلب العلم وقصد العلم وللاستفادة من الأساتذة الكبار ومن الكتب القيمة في المكتبة الموجودة في هذه الدار. فعليكم أن تتخذوا لباس العلم ولا تكتفوا بلباس الجسم. عليكم أن تزينوا أنفسكم بالعلم. العلم زينة المرء، العلم حلية المرء. وعليكم أن تتزينوا بالعلم والمعرفة، وأن تتحلوا بحلية العلم والمعرفة، وأن تنتهزوا هذه اللمعات واللحظات والفرص المتاحة القيمة للاستفادة والكسب. فإنه إذا لا تغتنمون ولا تنتهزون هذه الفرص المتاحة من الوالدين والأساتذة ومن المدرسة والمسؤولين عنها من كل الجوانب، هذه الفرص أتيحت لكم، وهذه الوسائل مهيئة لكم ووفيرة لكم. فعليكم أن تغتنموا كل الاغتنام وتنتهزوا كل الانتهاز، واجتهدوا وحاولوا وسعوا إلى الكسب والتزين بالعلم. فإذا انقضت هذه الأمهات وذهبت هذه الساعات من الأيام والليالي ولم تزينوا أنفسكم بالعلم، فلم يبقى أقبلت الحسنة والويل والخسارة الفادحة
بعد التسابق وبعد الفراغ من فنصيحتي الخالصة لكم وكلمتي الوحيدة لكم أن تجتهدوا وأن تحاولوا كل المحاولات. وهذه المسابقة السنوية التي ألقيتم فيها خطوات الكلمات بتعاون ومساعدة من الأساتذة الكبار، فهذه المحاولة المبذولة والمجهودات المشكورة بذلوها إليكم الأساتذة حتى استطعتم وقدرتم على أن تقوموا هذا المكان الموضع وتخطبوا أمام هؤلاء الطلبة. فادعوا لهم بالخير والبركة بدون الكد وبدون الجد وبدون المشقة وبدون التحمل الأذية. لا يدرك الإنسان شيئا سواء كان هذا الجهد في سبيل العلم أو في سبيل الدنيا أو في سبيل المعاش والتجارة، في كل ميدان من ميادين الحياة وفي كل جزء من أجزاء الحياة الإنسان لا يستغني من الكد والجد والجهد، وكلما اجتهد الإنسان أفلح وفاز ونال المراد وبلغ المنزل. لذلك قال الشاعر المتنبي، وقد سمعت هذه الأشعار مرات ومرات وإنكم ترددون في اللسان بعد حين من الأحيان وعند أثناء لقاء الخطبة. قال المتنبي بقدر الكد تكتسب المعالي، بقدر الكد تكتسب المعالي، من طلب العلا سهر الليالي، تروم العزة بدون كد، تريد العلا أو من أراد العلا بدون كد أضاع العمر في طلب المحال. هذا من المستحيل أن يبلغ الإنسان المنزل والمكانة السامية المطلوبة والمنزلة الرفيعة بدون الكد وبدون الجهد. ومن أراد ومن طلب العلو والسمو والازدهار والتطور في كل ميدان من ميادين الحياة وفي كل حقل من حقول الحياة وفي كل مزمان من مضامين الحياة، فعليه أن يكب على المطالعة والدراسة والقراءة والاستفادة، أن يطالع ويقرأ ويكتب ويكتب ويقدم كل شيء ما
ثم يحفظ ثم يقدم فإنه يفوز وينجح. فبهذه المناسبة الساعة الميمونة المسابقة السلبية أدعو لكم بالخير والبركة والسعادة والهناء في الدنيا والآخرة، وأقدم إليكم كلمات التبريك والتهنئة، وأشجعكم على كل خطوة تقدمونها نحو الفلاح والنجاح، وعلى كل خطوة تخطون إلى الفوز والفلاح. وإخواني الأحبة، عليكم أن تتخذوا أخلاقا فاضلة نبيلة، وتهذبوا أنفسكم من الرذائل ومن المفاسد ومن كل شيء لا ينبغي لكم ولا يناسب لكم. فعلى الطالب قبل طلب العلم وقبل نيل العلم أن يهذب أخلاقه وأن يهذب نفسه وأن يختار أخلاقا مرضية فاضلة نبيلة، وأن يتخذ أسوة وقدوة للأسلاف والصالحين والأخيار والأبرار. هذا يوسف جدا. الطلاب يلتحقون بالمدارس ويقضون هناك أيام حياتهم الثمينة سنوات وأعوام، ثم يخرجون ويتخرجون بدون تهذيب النفس وبدون أن يكونوا حاملي الأخلاق الفاضلة وبدون السلوك والسيرة المرضية. فهذا الشيء يزور المدارس والأساتذة والأعوام يتنفرون ويقولون ما يقولون في العلماء والطلاب والمدارس، لعلكم أحيانا تسمعون بعض الكلمات. وهذا نقص من التربية، وهذا عيب للمتعلم والعالم أن يقضي أيام حياته الثمينة سنوات عديدة في المدرسة وتكون نفسه فارغة من التقوى ومن الفضل والعلم والمعرفة، ولا يفكر حين من الأحيان أن يهذب نفسه وأن يزكي نفسه وأن يختار الأخلاق الفاضلة وأن يزين نفسه بالعلم والمعرفة والتقوى. وأول آية التي قدمتها إليكم الآية الكريمة التي قال فيها سبحانه وتعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند يا بني آدم قد أنزلنا إليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك. أشرت إلى
أن الجمال الحقيقي وأن الحسن الأصيل في اتخاذ لباس التقوى ذلك أفضل وخير. وقال سبحانه وتعالى: خذوا زينتكم عند كل مسجد. فقال المفسرون: معنى هذه الآية التستر والتعطر. الزينة أخذ الزينة، اختيار الزينة، ما هو الزينة؟ قال المفسرون: التستر أن يختار لباسا ساترا وأن يعطر نفسه. فالتستر والتعطر هو من الزينة عند كل مسجد، معناها عند صلاة أو عند الحضور بمناسبة الصلاة الفجر. وخذوا زينة العلم وزينوا أنفسكم بالعلم والحلم والفضل والكمال والأخلاق الفاضلة. هذا ما أريد أن أقدم إليكم، فلكم الخير والبركة والنجاح والفوز في الدنيا والآخرة، كما أدعو لهذه المدرسة الجامعة الكبيرة ولمديرها الجليل الكريم ولأساتذتها الأجلاء الفاضلين. أدعو للكل بالخير والبركة والسعادة والغناء. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.